السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا غاية وتكونوا bien. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، اتم الصحة والعافية. واللي دخلوا عندي جديد نقول لهم مرحبا بكم حبيباتي، نورتوني. ما تنساوليش ال j'aime وال commentaire، ربي يحفظكم ان شاء الله. voilà كيما تشوفوا اليوم جبت لكم واحد les crêpes بنه تقرميشه بنه، شنو نقول لكم، روعه روعه روعه. تبعوا معايا نطولش عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على محمد رسول الله، عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. هنا كيما راكم تشوفوا عندي زوج حبات بياض بيض، زوج حبات بياض بيض، زوج بياض بيض ماشي زوج حبات، مغرف كبيرة تاع السكر ومعمره مليح. نجي نطلع هكا بال batteur حتى تولي لي هكا على شكل مورينغ. Voilà كي تقلبي هكا يعني ما تهودش معاك. Voilà نجي هنا لازم هنا لنجاح الوصفة لازم لكم الحليب يكون glaçon. انا هنا كان ناقص شوية، يعني نجحت لي الوصفة بصح ماشي كيما كنت باغيتها. لازم يكون glaçon. Voilà درت هنا كاس، زيدوا عليه هنا نص مغرف صغيرة تاع la vanille، ونبدا نطلع فيه حتى يعطيني رغوه كثيفة، يعني بزاف تاع الرغوه. Voilà هنا الاحسن نديرو يعني بسينه تكون صغيرة. هنا عندي كاس قل ربع تاع فرينه ولا 4 مغارف يكونوا كيما هكا ماشي معمرين بزاف. Voilà كيما تشوف كاس تاع قل ربع تاع فرينه عفوا ولا 4 مغارف تاع فرينه ماشي معمرين مليح. نكمل هكا نطلع فيه ونبدا نزيد هذيك الفرينة يعني بالمغرف ولا على 3 دفعات. انا راني دايرة مذوبه مغرف تاع مارغرين هنا وخليتها بردت ما تكونش حامية، ونزيد نفرغها هنايا بعد ما كملت الفرينة تاعي. Voilà هنايا زدت شوية تاع الملح ونبدا نزيد في هذيك الميرين تاعي بالتدريج. زيديها على 2 خطرات ولا 3 خطرات هكا وخلطي، بصح شوله حاولي تخلطي غير بشوية باش ما تهوديلهاش هذيك la mousse تاعها. كون شيرات ديروا الحليب glaçon كيما قلت لكم تجيكم موس كتر من كيما هكا، فهمتوني؟ تجيكم على شكل كريمة mousse. Voilà هنا c'est bon كملنا كاع الكمية اللي عندنا. Voilà كيما راكم تشوفوا نزيد نخلطها وندير crêpière تاعي تحمى. الاحسن ال crêpière تاعكم تكون غليظة شوية. انا هذه رقيقه عيانه، هاد ال crêpière ما جبتنيش حتى لتما كاع. Voilà كانت عندي وحده شابه انايا شوله، كانت عندي بدوك الكحلين يجو شابين هادوك الكحلين، شوله كنت ندير فيها كلشي مسكينه ما طلقت عليها حتى ولات تلصق لي كيما هكا. ندير بغرير ولا crêpière عفوا بغرير ولا les crêpes تلصقهم لي. شاول الصباح الاخرين مازلت طيبهم لي ما شاء الله. Voilà هنا طيبت معكم الحبة الاولى، وقلت لكم هنايا اللي تجيها موس ما غاديش دير كيما انا تفرغ في الصبر والشيره. نكمل لكم هنا déjà انا راني ديت شحال من حبه. تحطوا الحبة تاعكم كيما هكا ومن بعد تزيدوا عليها شوية هذه اللي كيسموها شوكولاتة. شوكولاتة هنايا ماذا بكم تحطوا القوطي تاعكم في الماء يكون دافي، كسرونه يكون فيها ماء دافي، حطوها بها بالقوطي تاعكم باش تطلق روحها شوية تاعتكم هكا كي تبداو تطلو فيها، وزيدوا لها مغرف تاع الزيت وخلطوا مليح مليح باش تساعدكم. هنا عندي زوج قوابس gaufrette هذا تاع بونيس فتتهم كيما هكا بالشوكولا، وهنا عندي شوية مكسرات كنت هكا طحنتهم شوية خشين ودرتهم هكا من الفوق. قلت لكم انا شوفوا كي جاتني، normalement ما تجيش كيما هكا، normalement تجي موس، normalement تجي موس وتوما تفركتوها شغل في المقله تاعكم بال pinceau. اللي جاتها كيما هكا صحة، واللي جاتها موس تحط كمية وتحاول توزعها بال pinceau، فهمتوني؟ وتبداو تتبعوا فيها كيما هكا كيما كتشوفوا بال spatula باش تساعدكم باش تقلعوها، خصوصا للمبتدئات. Voilà هنا نجيو تاني نديرو حبه زوجه. نحطها، ندير لها شوية شوكولا، شوية من هذاك ال gaufrette. gaufrette تعطيها واحد البنه واحد القرمشه، شنو نقول لكم. مكسرات تقدروا تستغناو عليها، بصح ال gaufrette تعرفوني غير ديروه يجي بزاف بنين، فيها واحد القرمشه اللي ما يشوفش باللي gaufrette ما يعرفش ولا على بالكم. voilà شوية تاع مكسرات ونكمل حتى نكمل كاع الكمية اللي عندي. انا درت 7 حبات متوسطين ماشي كبار بزاف. هاد les crêpes ما يبغوش نار تكون ناقصه بزاف، هادو صح نقصت لهم انا، بصح اللي راهي تكون عندها موس ما تنقصش النار بزاف، فهمتوني شيرات. هنا تاني زدت حبه، شوية شوكولا، شوية gaufrette، نفس الطريقة. نجمو ديرو غير الشوكولا شيراته، ماشي obligé عليكم، mais gaufrette تعرفوني ديرو gaufrette ماشي حاجة دوبي للقابسه. والتزيين بقى اختياري. انا من عندي تزينوهم كاع بال fraise، كاع الخبزة تاعكم تزينوها بال fraise. انا مبقى لي الشوكولا بزاف على بها درتها هكا خطوط، وانتوما التزيين يبقى اختياري. voilà l'essentiel ديري حاجة تفرحي بها هكا راجلك وتفرحي بها ولادك. ومن بعد جيت قطعتهم كيما هكا، انا قطعتها على 6، قلت لكم ماشي كبيرة، ماشي هذيك الخبزة اللي تجي كبيرة وكاع. voilà ومن بعد كي زينتها كل حبه درت لها تزيين. هنايا شكلتها، ديروا روحكم شغل ما شفتوش. voilà درت لها هنايا هكا هاد الشوكولا كيما هكا جاية محشيه باللوز، وهادي زينتها هنايا بهكا بالانصاف تاع ال fraise. fraise راه وقتها راهي رخيصة وكاع، نتوما شرو fraise وزينوا بها كاع الحبات تاوعكم بلا ما تعيوا رواحكم تطلبوا تسوقوا كيما انا، كيما هكا انا على جال التصوير. وهذه هنايا درت لها هكا حبات تاع noix de cajou، انا كان عندي ما شريتهش. voilà وهذيك الحبة درت لها حبه تاع شوكولا تاع 100 دورو. وهذه هنايا درت لها هكا كيما راكم تشوفوا، هذا fond pistache، هذا كوكاو ملون، وهذيك زيتها بحبه تاع gaufrette، هذيك زيتها تزيين بسيط. عطيتكم افكار نتوما اللي تعجبكم زينوا بها ولا اللي تكون عندكم زينوا بها. هنايا درت لها كيما هكا، كان عندي شوية تاع كابريس درتها لهاد الحبة كيما هكا، وعطيت عليها هذيك الشوكولا، وجبتها لهنايا ال topping هادي خططت بها كيما هكا. نتوما ماشي obligé ديروها ولا خطوها غير بشوكولا اللي بقات لكم، قلت لكم تزيين يبقى اختياري. voilà وهنايا بعد ما وجدناها وكملنا، شوفوا لي كي جات شابه، راهي صراحة راهي تغير من بنتها. شنو نقول لكم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله تسيوها وتنجحوا فيها باذن الله. دوك نقسم معاكم هنا نوريكم كيفاش جات. كما قلت لكم انا تعرفوني تزينوها كاع بال fraise تجي شابه. هنا قسمت معاكم tranche باش تشوفوها كي جات. شوفوا لي كي جات، راهي تغير روعه. شنو نقول لكم، هذه كاع راحت في دقيقتها. شنو نقول لكم، حطيتها من طارت من راحت، تامنوش ريسانكم. voilà انا هنا راني متشوقة باش ندوق معاكم ديك البنه. شنو نقول لكم، voilà الشيات هذه هي الوصفة تاع اليوم اللي لحقت معايا لهذه المرحلة. نقولها حبيبتي ما تنسايليش ال j'aime، ما كي خاسرة والو، ربي ان شاء الله يفرحك وربي يحفظك. و commentaire الشباب تاني كيما انتوما. voilà شوفوا كي جات. بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، خطره جاية في وصفه جديدة في فيديو جديد ان شاء الله تسيو الوصفة. سلام.